وربي كسر قلبي. تعرفون هذا اللي يقول جبت شو اسمه وقطيته؟ شاهد المقطع مالته. علوش جايب لي جبطه، ايش كبر راح يبقى هواي علوش غلط. انتوا شفتوا ايده، يعني ما يحتاج بعد احكي لكم على اي شيء. يا اخي احنا عندنا التنمر والحكي عليه هواي. هسه من شفتوا ايده هيك بعد تحجون عليه تنطون بيه محتوى؟ ما بيه شيء، بالعكس محتوى حلو، على الاقل ما يسيء لاي شخص، وعلى الاقل ما على مود المشاهدات، وعلى الاقل ما سوى الحركات مال ذاك الرجال على مود المشاهدات. بالعكس مجرد الكلام ده يغيره. فاللي اريده من عندكم، يعني انتم بعد شفتوا حالته، اللي اريده من عندكم حسابه راح اخليه بال tag، يا ريت الكل تضيفه. انتم شفتوا ايده، يعني ما يحتاج بعد احكي لكم على اي شيء، خلي احنا نساعده. فالكل تدخل تضيفه وكتبوا له من طرف السيد حمودي، وانا راح.